بسم الله الرحمن الرحيم. هذا فساد الحكومة العراقية، براغي ما بي حادث، هذا الحادث قبل شوية. سبب هذا شوفوه قبل شهر ونص نشرناه، قبل شهر ونص نشرناه، سووه كلاوات. هذا جسر الكلاوات، جسر الشامية، قبل شهر ونص نشرناه. يعني نشرته يوميا نشرناه، طفله نقريتين هنا. لكم علينا سرسرية، براغي ما بي، براغي هاك، براغي ما بي. يوميا انشر والله، يوميا انشر. واني هنا طبعا صارت هذا قبل شهر ونص صار حادث. قبل شهر ونص. ايه على اساس كل ساعة. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة ان شاء الله. وين السايق؟ الحمد لله على السلامة ان شاء الله. هذا فساد، هذا فساد الحكومة العراقية البشاميه المنكوبه. هو ايه ادري بي، قبل شهر نشرناه وسووه حطوا له اسمنت. شوف هذا اكو هنا براغي ماكو، ها باوع شوف، اسمع اسمع.